Good morning, grade 4. Today we're going to be talking about a really nice lesson. Part of it we took it before, and the other part we didn't. It's kind of new, but it's really easy, okay? Just I want you to remember what we took before about a point. We took it in the last quarter. About a point, which is the exact location in space. يعني point A دي point موجودة في حتة in the space. I don't know where it is, so I need to what? I need to name it, or I need to write it. I don't know where it is. If I want to talk about something, it has to have a name. يعني مثلا أنا عايزة أنادي على حد، ما ينفعش أقول يا أنت لو سمحت. مش هينفع افضل اقول له لو سمحت. يعني مثلا ستودنت عندي في كلاس، انتوا تحبوا افضل اقول لكم لو سمحت لو سمحت لو سمحت، ولا لازم اناديك باسمك؟ لازم اناديك باسمك. طيب يبقى البوينت كمان ما ينفعش نفضل نقول البوينت اللي هناك دي، البوينت اللي هنا دي، لازم نسميها. فاحنا مثلا if we have a point and we called it A, how do I read it? Here is how I draw it. Okay, how do I read it? I just say point A. How do I write it? I write point A. احنا دايما في الماث بنحب ان احنا نكتب symbols. يعني ايه symbols؟ يعني letters كده تسهل لنا، بدل ما احنا نقعد نقول نكتب كتير كتير كتير. مش عايزين نكتب كتير في الماث، بس عايزين symbols. عشان كده دايما when we write something هتلاقوا بصوا بنكتب في الماث صغير ازاي، rather than ان احنا نكتب كل ده. يعني بكتب بدل ما اكتب a point هقول ايه point A. طيب point زي ايه؟ زي مثلا هنا this marker, it has a pointed end. عندها بصوا point ازاي في الأول اهو. طيب another thing that we took before is a line. What's a line? It's a straight path of points that continues without end in both directions. قلنا اللاين ده حاجة كده مش بتنتهي أبدا. It goes on in both directions. هو بيقول لي ايه؟ straight path of points. يعني points كتير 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 جنب بعضها عمرها ما بتنتهي in both directions. دايما الارو ده معناه ايه؟ معناه انه it never ends. دايما في الماث لما نرسم حاجة اخرها arrow معناها it never ends. طيب how do I read a line? I say line B C or line C B. ليه ينفع اقوله الاتنين؟ لانه اللاين كده كده ملوش اتجاه، لانه هو it goes on in both directions. يعني رايح هنا ورايح هنا، فاقراه من الناحية دي ماشي، اقراه من الناحية دي ماشي. how do I write it? I write BC وفوقيها ايه؟ line. شايفين اللاين اهو عنده الاروز بتاعته برضو. لو انا كتبت اللاين it's a line وانا ما كتبتش الاروز دي يبقى انا كاتباه غلط كده، اللي بيقراه ما يفهموش صح لانه مختلف. لان احنا اخدنا في حاجه اسمها a line segment which is a part of a line between two endpoints. بيخلص انا عارفه ده من فين لفين، وعارفه طوله قد ايه من point D لpoint E، وانا عارفه طوله قد ايه، وبنقول عليه line segment DE أو line segment ED. ليه طيب في اللاين يا مس أقدر أقول DE أو ED؟ اشمعنى يعني؟ ليه أقدر أقوله؟ مش أنا عندي كده أهو عندي end points، ليه أقدر أقوله من هنا لهنا ومن هنا لهنا؟ لأنه ملوش direction. يعني هو ليه starting وليه end point بس ملوش directions، مش فارق. يعني لو قلته من هنا صح، لو قلته من هنا صح. طب how do I write it؟ بكتب DE or ED وعليه line ما فيهوش، بصوا زي ما فيهوش ايه arrows. ليه؟ لأن ده line segment it's not a line. if it's a line لازم أكتب الارو، line segment مش هكتب الارو. طيب الاتنين دول زي ايه؟ a line زي اللاين اللي في الشارع اللي بيبقى على الأرض. في ساعات كده بيكون dashed line segments، بيكون ساعات dashed line segments كده على الأرض في المرور على الشارع. ساعات بيكون dashed line segments وساعات بيكون straight lines كده. طيب برضو line segments زي في triangles. يعني لو اعتبرنا ان ده زي اللي هو المثلث ده بتاع اللي احنا بنحطه ورا العربية، لما بيكون في حادثة او حاجة بنحط مثلث بعيد عن العربية عشان warn people ان في هنا accident. برضو in a triangle او any geometrical shape in any shape. عندنا مثلا السايد اهو، لو سمينا التريانجل ده triangle A B C، يبقى BC هنا دي that's a line segment. AC is a line segment. AB is a line segment. كل الحاجات دي ايه؟ line segments. طيب لما انا اجي اسميه يقولي مثلا يديني الشيب بتاع التريانجل
ويقول لي name a line segment، هقول له ايه؟ عندي والله line segment AC، او عندي line segment CA، او عندي line segment BC، او line segment AB. ليه؟ لانه in a geometrical shape كله line segments، ما ينفعش اقول ان ده line يبقى غلط، لا. in a geometrical shape عندنا line segments. طيب اخر حاجة في البارت ده array. Array is a part of a line that has one end point and continues without end in one direction. بص ده ايه؟ continuous without end in one direction. يعني عنده starting point بس no ending point. It goes on forever. الري ده بقى عنده direction. هيبتدي عند ال F وعمر ما هينتهي، بس هيمر بالجي، هيعدي على الجي، هياخدها في طريقه، بس عمره ما هينتهي. عشان كده الري لازم نقول ري F G، عشان عنده starting at ال F and ends هيعدي على الجي. it never ends، بس هيعدي على الجي وهو رايح ايه towards الانفينيتي، towards الاندنج بتاعه اللي هو مش موجود. طيب اف جي لما نيجي نكتبه دايما بنرسم عليه من فوق راي. ليه؟ عشان هو راي. يبقى احنا تاني لما نيجي نرسم لاين هنرسمه باروز، لما نرسم لاين سيجمنت من غير اروز، لما نرسم راي يبقى عنده starting point ونو ending point. زي ايه؟ زي مثلا في امريكا بيكون عندهم كده يفط بتقول مثلا one way ومرسوم تحتها رايز. طيب احنا كده عرفنا ال definitions بتاعت كل حاجة. In the next video I'm gonna upload it برضو we're going to learn how to answer the questions. يعني اوكي انا عرفت الحاجات دي يا مس، how is the question going to come and how am I going to answer it, and then we're going to learn about angles and triangles. See you in a bit.